الأشخاص دول مبدعون بيعملوا سحر وباستخدام حاجات عادية. فمثلا الراجل ده معاه قلم رصاص وشوية ورق، تخيل هيعمل ايه؟ مين كان يتوقع ان مقاطع الفيديو اللي تم تصويرها بالتليفون ممكن تشيب عقلك بالشكل ده؟ يلا نبدأ بذكر الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. كمل معايا الفيديو للآخر، ولو عجبك ما تنساش الاشتراك في القناة. استنى، هي الناس دي بتختفي تروح فين؟ ده مستوى جديد من فن الشارع. ده راجل حب يخلي دراعه مرن اكتر من اللازم، فرسمه على شكل تعبان. الراجل ده بنى المنحوتة دي بطول 9 أقدام لمدينة سان فرانسيسكو. الموضوع ده خد منه 37 سنة، وعمله ب105,387 عود أسنان. ده ايه الصبر وطولة البال اللي عنده دي؟ الناس العادية يقدروا يعملوا ايه بعلبة الكان؟ حاليا بيجمعوها ويبيعوها. اما بقى لو فنان معاه الكان دي، تخيل هيعمل ايه؟ تصدق ان النمر ده اتعمل بقلم ثلاثي الابعاد؟ كانت عملية طويلة ومرهقة جدا، لكنها في الاخر كانت تستحق. البنت دي قدرت من سلك معدني عادي جدا انها تعمل تحفة فنية جميلة. بص اشكال الخضار دي، فلفل حلو وسندوتش برجر، شكلهم لذيذ قوي. دي كمان كيكة فراولة شكلها يشهي، لكن اوعى تدوق كل ده لانها مصنوعة كلها من البوليمر مش للاكل. الرجال دول مستنيين بفارغ الصبر ينزل فيلم جودزيلا ضد كينج كونج، فقرروا ان هم يعملوا منحوتة خشبية مخصوص للفيلم ده. الاب الشاب ده من كتر حبه لابنه قرر انه يعمل له عربية BMW مصنوعة من الخشب عشان يفرحه. وقدر كمان يسوقها ويفسحوا بيها. المنحوتة دي شبه الحقيقية بالظبط. ده رسم واقعي مذهل لبنوتة صينية، وهو نفسه رسم واقعي بس البيضة. الراجل ده قرر تغليف رأس مدون شهير بالزجاج. استنى، دي مجرد صورة، حتى لو انت شايفها حقيقية. استخدم فيها 20 طبقة من الإزاز عشان ينقش كل تفاصيل الصورة بالليزر. كان فاضل بس انه يعمل علبة خشبية ويوصل بيها الإضاءة، وبعدها يعمل إطار معدني. هنا بقى الإبداع يكمن في التفاصيل. ودي الطريقة اللي بيتم فيها إنشاء الطباعة ثلاثية الأبعاد. شوف الساعة الميكانيكية دي رائعة ازاي، تم طباعة تروسها ثلاثية الأبعاد وتجميعها يدويا. هنا بيتم عمل الإقفال بكل إبداع.
وهنا بيعمل خزنة بحجم الجيب. قوة الدقة في عمل التروس الصغيرة دي. لو عايز تفتح شهيتك بجد يبقى لازم تقعد على الطاولة دي، كلها توابل وفواكه مجففة ومكسرات. لكن لو عايز تحس بالراحة لازم تدخل الحمام ده. لو معاك 68 ساعة يد احتياطي ممكن تغلفهم مع بعض براتنج ايبوكسي وتكون ساعة كبيرة، ساعتها مش هتتأخر مرة تانية. ودي الطريقة اللي بيتم بيها نحت البطيخ وتحويله لوردة جميلة، لكن هناكله ازاي بعد كده؟ هي دي المشكلة. ودي وردة بطاطس مقلية، اما دي بقى بطاطس مخيفة على شكل جمجمة، خلي بالك. دي دراجة نارية مصنوعة من الورق، تفتكر تقدر تسوقها؟ المنحوتات دي اتطبعت على طبعة ثلاثية الأبعاد، وهي دلوقتي بتدور تحت الأضواء، وبيتم فيها تشغيل الفلاش ده في كل مرة بيدور فيها الشكل ده 137.5 درجة. لو عايز تختبر صبرك جرب تعمل الشكل ده من 684 قطعة ورق. ودي أمثلة تانية لفن الورق برضو. الورشة دي بيعملوا فيها شخصيات ديزني، شكلها يبدو واقعي جدا، لدرجة انك مستحيل تفرق بينها وبين الحقيقة. وكأنها قطع شوكولاتة بتترص قدامك. مين كان يتوقع ان الطلاء العشوائي ممكن يتحول للإبداع والجمال ده؟ الفنان ده موهوب جدا، بص التقنية اللي بيستخدمها، ودي كانت النتيجة زي السحر. ده مصور بيعرف ازاي ياخد اللقطة بمنتهى الإبداع والاحترافية. استنى، ما تاكلش البنت كده في بق واحد، حد يلحقها. دي طلعت مجرد صورة. لو حطيت البرتقانة دي وتحتها الخلفية والإضاءة هتاخد صورة زي دي. أما دي مجرد إيد بتكسر الجليد. اعترف انك حبيت فيديو النهاردة. لو تحب تشوف النوعية دي من الفيديوهات كلها إثارة ومتعة وأشياء غريبة اشترك معنا في القناة واستنوا الجزء الثالث إن شاء الله. وختاما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ودمتم في أمان الله. مع السلامة.